أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما مننت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات
وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة أن توفنا غير مفتونين، ونسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالصلاة والصيام، ولك الحمد بالأهل والمعافاة. إلى طريقك هديتنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تكرم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تهب كثيرا. لا إله إلا الله رب الأرباب ومنزل الكتاب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب وجامعهم ليوم الحساب، سبحان العزيز الوهاب، سبحان الغفور التواب، سبحانك من إله عظيم يغفر الذنوب ولا يبالي، سبحانك من إله عظيم تغفر الذنوب ولا تبالي، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم زيننا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم ألبسنا به الحلل، وأسكننا به الظلل، وزدنا به من النعم، وادفع عنا به النقم يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، ويوم القيامة شفيعا، ويوم القيامة شفيعا. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك،
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا اكرم الاكرمين. اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم كن معنا يوم نفارق الاحباب، اللهم كن معنا يوم نوضع في التراب، اللهم كن معنا يوم نوضع في التراب. اللهم اجعلنا عند الموت والقيامة من الآمنين. اللهم اجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله، اللهم أحينا عليها، اللهم ثبتنا عليها، اللهم أمتنا عليها، اللهم أمتنا عليها، اللهم أبعثنا عليها يا أكرم الأكرمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقامت القيامة بأهوالها بأي قدم نقف بين يديك وبأي عين ننظر إليك وبأي لسان نعتذر إليك. اللهم يا أكرم الأكرمين، يا الله يا كريم يا رحيم يا غفور يا تواب يا حليم يا عليم يا بصير يا سميع يا فتاح يا خافض يا رافع يا قادر يا حافظ يا جبار يا جبار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا علي يا علي يا كريم يا حفيظ يا حليم يا راحم يا رحيم يا غافر يا غفار يا غفور يا صبور يا شكور يا الله يا أكرم الأكرمين. اللهم أغلقت الملوك الأبواب وأوقفت عليها الحجاب وخلا كل حبيب بحبيب وقلوب العارفين تأبى إلا حبك. اللهم وقفنا بين يديك رجالا ونساء، اللهم وقفنا بين يديك رجالا ونساء وشيبا وشبانا وصغارا وكبارا أجمعنا على سؤلك سؤالا واحدا ودعاء واحدا ورجاء واحدا. اللهم عاتق رقابنا من النار، اللهم عاتق رقابنا من النار، اللهم عاتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم إن جسودنا لا تقوى على النار، اللهم إن جلودنا لا تقوى على النار، اللهم إن جسادنا لا تقوى على النار. اللهم باعد بيننا وبين عذابك أمدا بعيدا، اللهم باعد بيننا وبين عذابك أمدا بعيدا. اللهم تقبل منا صيامنا وخيامنا وصلاتنا ودعاءنا وصالح أعمالنا.
اللهم ارحم الليلة دمعنا، اللهم ارحم الليلة دمعنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا. يا من يجيب المضطر إذا دعاه، يا من يكشف السوء عمن نادى، إلهنا ومولانا، إلهنا يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين، اللهم لا تجعلنا ممن ينادى غدا يا أكرم الأكرمين وهو من الخائبين، اللهم لا تجعلنا من الخائبين، اللهم لا تجعلنا من الخائبين، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اكرمنا، اللهم ارحمنا، اللهم اكرمنا، اللهم اغفر لنا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم كم لك سوانا وما لنا سواك، اللهم كم لك سوانا وما لنا سواك. إلهنا أتيناك بذنوب كثيرة وأخطاء عديدة وأعمال مشوهة، ببابك وقفنا ومنك رجونا، ولن نضرح بابك حتى تغفر لنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.